عليكم السلام. ندخل هنا بقى على قضية خطيرة جدا ومؤلمة الحقيقة، إنهم حرموا على الزوجة أن تتمتع جنسيا من زوجها، صادروا حقها في المتعة الجنسية. في موضوع اختلفوا فيه، هل يجب على الزوج مجامعة زوجته؟ يعني هل هو واجب؟ فطائفة قالت لا يجب عليه ذلك، يعني هو حر، فإنه حق له إن شاء استوفاه وإن شاء تركه، وذلك بمنزلة من استأجر دارا، إن شاء سكنها وإن شاء تركها. يعني عمل الولية زي شيء مملوك، تستعمله أو ما تستعملوش بمزاجك. ده بعض الفقهاء. ناس تانيين قالوا إيه بقى؟ لا، قالوا يجب عليه أن يطأها مرة واحدة في العمر، بعد كده هو حر. يعني عشان خاطر إيه؟ تاخد حقها ياخد حقه في الصداق ودفع لها فلوس. طيب يبقى يكفي ان هو مره واحده في العمر بحاله. تخيل بقى واحد يتجوز واحده عندها 18 سنه وعاشت معاها لغايه لما بقى عندها 68 سنه، هي مره واحده يا وهيبه، بعد كده خبط راسك في الحيطه. آه واحد ناس تاني قال لك لا، يعني كفايه مره، يعني يجب لها مره واحده كل 4 شهور اللي هي مده الايلاء. يعني 4 شهور مرة، يعني في السنة 3 مرات. ده خير ونعمة وتحمد ربنا على كده. ابن القيم كان متعاطف شوية مع الموضوع، وهو برضو ومعاه ابن تيمية برضو، فقالوا ان هو يجب عليه ان يطأها بالمعروف كما ينفق عليها ويكسوها بالمعروف. وده كلام، يعني كلام كويس جدا الحقيقة. لكن الشافعي ده قبل الكل بقى، قبلهم، قال لك ان الرجل لا يجب عليه وطئ زوجته، مش واجب عليه، لأن ذلك حق له فلا يجب عليه كسائر الحقوق. يعني هو حق له مش حق عليه، إذا شاء شاء، ما شاءش ما شاءش. ابن حنبل قال إن هو يعني يجب عليه مرة كل 4 شهور. مش دي بس القضية تانية. طيب افرض إن الرجل الزوج عاجز جنسيا، إيه حق المرأة الزوجة بتاعته؟ الرجل العادي العاجز جنسيا، مالك وسعيد بن المسيب وابو حنيفه والشافعي وابن حنبل، ادوا له مهله عام، اذا ما نمشي يبقى من حقها ان هي تفسخ نكاحها باختيارها وردت. طبعا تحديد المده بسنه فيه ظلم للمراه. ربنا سبحانه وتعالى عمل الاله اشهر محدده، يعني 4 اشهر، المفروض ان الحد الاقصى الذي تستطيع المراه ان تتحمله، هذا مع تقرير حقها في الاختيار. لكن إلزامها بالانتظار عاما، ده يدل على تحيز ضد المرأة. إلا أن الشافعي بالذات يسقط حق المرأة في فسخ الزواج إذا تحامل العنين اللي هو الضعيف جنسيا وباشرها مرة في العام. يعني لو نام معها مرة في العام على قد ما يقدر، يبقى خلاص، لا يعني أسقط حقها في فسخ الزواج. ده كله تحامل ضد المرأة ومصادرة لحقها في المتعات الجنسية. عليكم السلام.